هيدي ال machine الصهيونية ماشية تمام. دانييلا وايس هيدي يمينية صهيونية متطرفة، عم بتخبرنا عادة انه الصهيونية لازم تضل عم تعمل غسيل دماغ طول الوقت لتضل عايشة. بن غفير قال انه هن لازم يقتلوا 30 ل 40 شخص كل ليلة، هيدي الكوتا تبعولن. وقرروا من كم يوم انه طيارة الورق بالسما، هيدي ال cerf-volant، هيدا عمل حرب. وشيخ عقل الموحدين الدروز بالسويدة شيخ حكمت قال هن جزء لا يتجزأ من إسرائيل، وقال يا ريت كل الدول المنطقة بيكونوا إنسانية مثل إسرائيل، لأنه هيك مفروض تنبنى الدول. والأمريكان ما بقاش عنده مشكلة مع مخدرات فنزويلا وال drug boats والعصابات وشبكات التجارات الممنوعة، لأنه هلأ صار عندهم النفط والذهب والموارد الاستراتيجية. ونديم عنا كمان خبرنا انه بشير ما اجى على الدبابة الاسرائيلية، لكن ما عرفش يفسر لنا كيف. ابن عمه صاحب ال 10466 صوت باخر انتخابات قال انه ترامب بحب لبنان وبده يحمينا من الاعتداءات الاسرائيلية، ومنوش قادر يستوعب كيف انه بعد في عالم مش عم توثق فيه لترامب. بس هيك انا قلت بخبركم، وانتبهوا دخيل عرضكم، لانه في غسيل دماغ وماشي، حيدوا عنه اذا فيكم، اذا بدكم. يا okay، يلا bye.